اسمع المرأة خانزة صاحبي، أقسم اسمع بالله. اسمع والله يا أخي المشاهد، إلا كذبت عليكم في هذه، إلا كذبت عليكم اسمع يا ربي تهزيني في الصحة ديالي. والسيدة أعزكم الله، أعزكم الله يا اسمع أيها المشاهدون الكرام، أعزكم الله. كتدخل المرحاض والله ما كتكتب، والله ما كتكب بالماء. حسين حسين في السبيطار هانتوما خويا هانتوما خويا كانوا راكم في السبيطار الدية كلها فروع بالسيروات كلها فروع بالسيروات سنة الخبر بغيت نشارك معكم أول قبل شيء اسمعكم الشيطان لو كان كيقول بمراتو يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو ستابا اللايف هذا يكون قصير ويكون فيه واحد التوضيح للأصدقاء ديال عمر أبو حفص النحيل. هذا لايف بالخصوص الأصدقاء اللي كيحبوا عمر أبو حفص النحيل، حيث عمر أبو حفص النحيلي ملك قلوبا بدون هب كان درهم ولا دينار. حسن هذا اللايف هذا خاص للمحبين والأحباب ديال عمر أبو حفص النحيلي، حيت عندي أصدقاء الشريف ديالي ربي كرمني بيهم كيتهلاو فيا وانتموا للخير، وانتم كتشاهدوا هادشي هذا كتشاهدوا في المباشر. بما يا خوتي وحبابي الأصدقاء ديالي، ما واحد الفاسقة والعاهرة، ما أنا كنقول عاهرة حيت عندي بما يفيد، حيت ربي كيقول آتوا برهانكم إن كنتم صادقين. واحد الزبالة زبالة كانت مرة ديالي، كانت مرة دي ديالي جنبك في العبس خرجت بواحد اللايف وكتقول شي كلام، الكلام اللي ما عجبنيش وأثر فيا بزاف. خوتي الهضرة هادي كيقول لها بحق مراتو قالك زبالة وعاهرة ملي كان زبالة وعاهرة هاي بيتمك لكم في الكوميسارية من البارح عاد نكمل لكم بالطريقة باش تصبر اللي خانت بانني كنتفرج في شي فيديوهات خايبين، الا كنتفرج في شي فيديوهات خايبين يا ربي يا ربي يا ربي تهزيني في هاد الصحه ديالي يا ربي. وتهمتني بانني ماشي عقليا وكذا. انا الام ديالي وعائلتي اليوم مشاو للعريش. انا كنت مزوج من العريش، نسابنا وعزاز علينا ولاو طلعوا لعند الطريقه ديالي، لعند جدها ديال حفصه بنتي. جدها مات مؤخرا. كنت طلعت نضرب من الحاله، وانا ملي طلعت لعند الجبل قلت لها اختي سعاد يلا باش تساودي معايا باش ندير الطبيب. وعندي الدليل. واش عندك انا نجبدكم الدليل دابا بانها بنتها كتكلم معايا كتقول لي عمر خايف واش نمشيو عندك باش نمشيو للطبيب. عاود انا نحصلها فهمتي فهمتوا. ربي والله اخوتي ومن يتقي. خوتي ربي حصلو منافق كذاب شيطان ديوتي كنقولها يعاود هذا مو يبيعها ولكن يا ربي هو انتقم منه هو تصبر راه بيش كوميسارية خسر كبير دابا أنا في الرباط جاي الأخبار كنت أسف بزاف كنت أسف الإعلاميين ديال الخسر الكبير اللي تا واحد ما كتب على هاد القضية هادي على الزمن تخافوا منه شو كتبوا عليه انا قلت لكم اي حاجه كندير على هاد المنافق كندي حسنه عند الله كنتجازم عند الله ايوا دابا ها الشيطان هو تبر هو بيتكم سريع وتا واحد ما كتب عليه الخسر الكبير والإعلاميين الخسر الكبير أنا عبد ربي أبقى أسلم من داخل المستشفى انتم كتشوفوا من داخل المستشفى جا الأخبار بغيت نقول لكم شنو زعماك بغيت تستروا عليه وهي هادي شيطان مجرم بغيت تستروا عليه ميمكنش فضحوه الشيطان فضحوه زيد المقزيز الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اقسم بالله العظيم، اقسم بالله. اسمع وتعيش طيب وتعيش بالحلال
اسمع والله رب العالمين ما يضيعك، اقسم لكم في لا اسمع اله الا الله. انا بحسن النيه سيده خرجت لي من الدار، سيده خرجت في 25 في رمضان خرجت لي من الدار، مشات السيده ما نعرف، انا ما سولتش فيها، ملي خرجت لي في 25 في رمضان ما سولت عليها ما والو، وبوها مسكين خرجت وضع حرام بفعلك قلت لنا ديال النقاب، ملبسها النقاب صحة ملبسها النقاب كيقيس يسعى بيها، كيقيس يسعى بيها في القهاوي في البيكارة، يصور بيها كيعمل بيها فيديوهات، زوجاتي في الروجي زوجاتي كيقيس يسعى بيها كيخربوا لها فلوس في اليوتيوب. دابا راكب في القناة ديالو أزيد من 50 فيديو هو مراتو هادي اللي داتو للحبس. فلوس الشيطان، فلوس المرأة حلال، المرأة بنت السوق، وهذا راه مجرم، هذا راه منافق، هذا راه ديوتي. كيفاش انت المرأة كتبيع تشري بيها في القنوات ديال اليوتيوب ديال أزيد من 50 فيديو، دابا حطهم كتخلص عليهم، دابا حطهم كتخلص عليهم، وغاز كدير فيديوهات لما خارجة لما كتدخل الطواليت بغات تحوس الماء خرجة من دار الدعارة، وهيك الدار دعيت غيري الدار دعيتو أخوتي، الدار دعيتو سما دار الدعارة، الدار دعيتو. وهادي ختو نقول كان عندي اختي حافظة كتاب الله وهادي زكية من وزارة الأوقاف، إوا ديك ختو وعطات 5 مليون للراجل باش تزوج بيها، 5 مليون. هاد الشيطان ختو عطي الراجل 5 مليون باش يتزوج بيها، وهادشي كامل صرحت فيه مراتو، كامل مراتو كانت عايشة معاه مدوبزة عليه العالم، هو ربي يفضحو. اللي كيقولكم خارج فيديو من وكيل الملك عطاه ولادو، وكيل الملك عطاه ولادو، كنقول له الشيطان الناس ما تيقوش بيه، أولاد كيتعطاو حكم قضائي باسم جلالة الملك، باسم جلالة الملك عاد كيتسلمو كل الولاد، هو خارج بالله المحكمة عطاتني ولادي، هادي حاجات خدمت سكر وكل عام طازة، وكل عام عطاها بريد داس الخسر الكبير، المحكمة الخسر الكبير، وكل الميكات عطا الأمر ديالو اعتقال ديالو في صبرو، أنا نقول لكم يصبرو، يكتشف في الرباط مغطنين في الرباط مع السبيطار، صبرو البارح مع صلاة الصباح في نوار العسكر تمك تصبر، صلاة الصباح في دوار العسكر تصبر، بعد ما جات مديحة من طنجة وجات عند البوليس بقاو حاضرين تصبر في دوار العسكر، وعاملين ليه التهمة اللي عندو العنف، تعنيف الزوجة كيعنفها والإهمال ديال الأطفال ديالو، هادي التهمة اللي عندو في المحضر، وغدا غيتقدم المحكمة الخسر الكبير، هادي التهمة اللي عندو التعنيف الزوجة ديالو والإهمال الأطفال ديالو، ما كان لا محكمة عطاها ولادو داهم بالعنف، والدراري غيتحيدو ليه، وهذا عندك الزهرة ودار الشيطان كما كنخبركم، أنا عملت فيه شكاية عند وكيل الملك قبل ما ننزل الرباط، عملت شكاية تبعوها قولوا عند البوس ديال المحضر ياك،
ولكن جاتني الدور فوق السبيطار، عاد دابا نرجع نخرج عاد غنمشي ندير المحضر ليلي، ميكتب عليكم تا واحد. دابا إذا عقلت بالله فدا أنا غنتزوج زوج، قلت زوج غنتزوج زوج، قالك غنتزوج بخات، إوا سير زوج. يقولك أنا عمري عندي 33 عام ما عمري دخلت الحبس وما عمري غندخل الحبس. كيقولها ويعاودها، يقولك أنا ما عمري دخلت الحبس وما عمري غندخل الحبس. إوا هانتا باش في الحبس، هذاك الحبس كوميسارية تا هو كنسميه حبس، واخا دوز غير يومين تماك، غير يومين، دوز غير يومين في كاردابي، كاردابي حرس نظرية كنسميها حبس. هاي تسجلات عليك، هادي نمر غدا شنو غادير معاك، غدا راني موجد لك واحد 5 المحامين جمعوين يدخلوا مع ديك السيدة هاديك، ومن هنا كناشد جميع الأساتذة المحامون ديال القصر الكبير، الله يجزيكم بخير كلكم كتعرفوني. كنطلب من الأستاذ حيدر، كنطلب من الأستاذ عبد العليم معدادي، كنطلب من الأستاذ عبد اللطيف الخشاني، كنطلب من الأستاذ عطا الله، كنطلب من الأستاذ ربي تذكرني اسمي الحمومي، كنطلب من الأستاذ الحمومي، أستاذ السدادي، أستاذ أزطوط، جميع المحامون كنطلب منهم توقفوا مع ديك السيدة هادي غدا. أنا مزوق هاديك السيدة مظلومة، وسمعوا لها وتستعرفوا شنو دوز عليها. دا بنت 15 عام نصب على باها اللي تا هو ماشي راجل، با ماشي راجل، با غير بسيط، نصب على باها وداها ليه 15 عام عندنا، نوزع العجب. وتصور خوتي من الأفلام الإباحية، كيسعد لي أفلام إباحية كيقول لا نطبقو داكشي اللي كتشوفي، هذا راجل، هذا تحنوا فيه، كاين عندي فيديو عاوتاني كتصرح ليه هي براسو، منا هو كيطلب منا الممارسة من الدور ديالها قاصرة. هادشي هادو هو الفخي، هادو خرج لك فيديوهات هاد قريقالات بطل عالمية، وسير لمك تكمس، سير لمك تكمس، الدعوة ديال عباد الله خرجوا بيك، الدعوة ديال عباد الله خرجوا بيك، هانت بيتكم مسايا. طبعا العيط ما يدهبطوك شوية ديال دارنونو والحليب والخبز تاع الشاق. عمل لايف دابا، عمل لايف من السكبارات. شبدك التليفون عاوتاني وعمل لايف من الكوميسارية فين معتقل بخوتي من الشباط. والو هذا بتا البارح وهذا تبادل، غدا دامك الحكامة ولا تابعك. المحامي هدرت معاه في اللايف وانا عيطت في التليفون دابا، علاش مشى نقول ما يظلموك. كنطلب منهم ينصفو ديك المرا، هاديك البنت اللي تعديتي عليها. الله ودي واش دابا باغي يدخل كتاب جينيس ديال زوج طلق. ايوا عيشة ام حفصة خلعاتك، طلقاتك. زكية ديال دور الجابر هي طلقاتك. مديحة هي طلقك، ايوا انت اللي غتزوج بيك طلقك، بعد كتقول لهم غندير جوج فخد. شكون عطاك بنتو؟ ساخد لك والله، شكون غاطيه بنتو؟
شكون غتهبطو؟ ولا طامدو أحمق تخسر بعض المرات. هو ربي تخلص منو، هو ربي تخلص منو. واليوميا كندعي فيه يوميا، انا مرض في السبيطار يوميا كندعي فيه على ديك الهضرة اللي خرج فيا. والله في العام كامل شافو ومازال حاطة في القرار ديالو تخلص عليها. قال لي انت ولد العاهرة ولد الزانية، قال لي انت امك وحدة وباك 10، قال لي انت قتلك هديت بالقتل، قال لي نقتلك وهاديك الدار اللي كتقول لي خربة طب على امك ونخوي البلاد. شوف الشيطان، وهذا هو السبب اللي خلاني نصبر. هذا هو السبب. عرفت الهضرة اللي قال فيا انا لو كان قال شي انسان عادي ما نديش عليه، والله ما ندي عليه. ولكن انت كتقول لي انا فقيه وانا سني وانا تبت سنة وانا طلعت فخر من برد رسول الله وصلت من الجمعة وتقول لي كهضرة صاحبي، تقول صغيرة، تقول لي امك زانية، تقول لي امك وحدة وباك 10، تقول لي ولد زانية. لا نهضرو على الإعاقة من المعاق العباس اللي كوشي لا هضرة لا فم لا يدين. إيوا ها اليدين هما ها اليدين. وبرد عزيمتكم ديال الحيلي ودي عمر الحيلي حاسة شكون أبو حفصة. حاسة هذيك البنت بنت المطلقة ديالك بنت عيشة، هذيك حفصة سوشتيها. هذيك واحد وصلني واحد الخبر اليوم مشاو عند الصحفيين، قلت لهم هاديك ماشي با، مشاو عند الصحفيين ساقوا أخبار، مشاو عند حفصة وعند أمها مسكينة بغاو يسولوها، بقات على البكاوس. قلت لهم هاديك ماشي با، ماشي با. قلت لهم بس داك اللقب اللي جمعني بيه نحيلي بدلو. قلت له غنكبر بدل لك كلمة اللي ما ندير بيها. عقدتيها هاذيك البنت حفصة، عقدتيها. تولو دير التلميذ ديال المدرسة كيتلاو بيها كيضحكو عليها. عقدتيها مسكينة، عقدتيها. والله اليوم قال الصحفي هذا مشاو بغاو ياخدو الرأي ديالها حول العشيقة ديال الأب ديالها. قلت لهم متقولش با، وبقات على البكاوات. لو هاديك ماشي با هاديك. نهار خوز مطلق ما تعرفت نهار مطلق مشى العيش وما عمرو طلع عليها وما عمرو فخ عليها وما عمرو مشى عندها، وكاز الدارون هو الخر وعمرو دا عليها. وتحلل الشيطان حل قناة عمر أبو حفصة النهي فيها حفصة. هي وحفصة حفصة هي كتبرى منك، كتقولك انت ماشي با. يكسبنا الشيرة يروح خرج من اللايف. يلا انت مصبر دمكم نتايا خرج من اللايف. بقى تقول له خوتي ألف مصبر حبيبكم عزيز عليكم. سوتي الدعوة يا عبد الله يخرجوك، الدعوة يا عبد الله، الدعوة ديال القادوس، الدعوة ديال العقاد، المتنظوي، منبليكاتي، عبد ربيه، متيسا كدعي فيك وصاحبي والسيد ماعرفتش من دم عنده. السيد ماعرفتش من دم عنده وكان تستغرب على زعق قصراوة هاد اللي كيكتبو هاد المراسلين وأصحاب مواقع التواصل الاجتماعي في القصر الكبير تا واحد
مكسب لك محتوى اعتقال الشيطان الفقد الشياطين عمر النحيلي. علاش مكتبتوش؟ علاش؟ يعني ولا صعبة. أمانة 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 كتسمى خيال الأمانة. هو أنا متعلمتش السيرة مرة واحد سعيد، متعلمتش أنا السيرة. أنا خو نكون با مسلم نكتب عليه وقلت له في وجهو با والله اللي كتب وحدنا بغا تخلي المسائل ديالي، بغا تخلي المسائل ديالك للشابة. نتا دير شي حاجة مسخ نتا نكتب عليك وتهو أسلم. ها تعلمنا هكا، تعلمنا هكا. عندكم مثال بوليسي عنده ولدو بزنات كيف يحشيش تقولتو خباح با بوليسي يوم يطلبو يصبروه توا ما صبرو. جاركم ماشي قال لك البوليسي انت غتجيب لنا ولدك، انت غتجيب لنا ولدك. يقول لهم لا غجابو، لا يقول لهم لا غيسدو عليه مشى جابو. يلا بوليسي صبر ولدو. هو بحال هكا الشيطان مسألة كسبو عليه فضعوه. ما تساهموش بالجريمة، ما تساهموش بالجريمة. غير ديك السيبة اللي عامل بلا صوت بلا تصريف وتحميد لا التوعد ديال المغرب كامل. واش عاود الله اللي من غوتو دار الطبخة الخامسة عشوائية بيد ترخيص. لا ما لا ضو لا تصميم هندسي لا بلان. صار الخزينة العامة مكيخلص الضريبة 5 طبخات كل خطرة جايب لنا بشكل، كل خطرة جايب لنا بشكل، كل رقع مني لرقع مني لرقع. كيفاش طلعت توهل زعما توهل بالسما قريبة السكة ديال المسيرة 5 طبقات كملها. الضو سرقو من إنارة عمومية وراه عندي مصور راه باقي البني. سرق الضو من إنارة عمومية. ملي سرق الضو كطيب الماكلة بالضو. يا هو زيد نفسي هو القانون. لا هو في يديكم دابا هالرسالة كنقولك شنو كاين. ولا بغيت تبحثو رجعو السكة ديالي وشنو المرافقات اللي عندي معاها توصلو لداكشي اللي كنقول انا. السيد تبقى 5 عشوائية، لا رخصة لا تصميم هندسي لا بلان. سرق الماء سرق الضو كلشي راه مصور كلشي راه عندكم. يبقى حتى لين هو عندكم هو مصبر. طبقوا لنا القانون، طبقوا لنا القانون. ديك النهار صفوير في ميترونس يا باش نغطي الطواليت ونغطي واحد بلاصة اخر نشم فيها الهوا جينا نطيبوه نوتو قيابة. ايوا طبقوا لنا القانون هو مصبر هاو معتقل. ايوا طلعو طبقوا لنا القانون ديك الخربة اللي عامل. إلا كنا فينا المغاربة سواسية والقانون. هذا شيطان فقيت شيطان كما قلت مراتو. هذا ديوتي هذا مول بيعها كنقولها ولعودها. برد عندي ماسكة أو دير نحيلك برد عندي ماسك سمك برد ماسك سمك. الدور تقعد جيت المحامي واقف معاه
عمرك في المحكمة. يجي عندي كيقول لي اخي عمر فين هي بنتي؟ كندور فيه مسكين كنقول له سير اصاحبي بعد مني اصاحبي. هي كتحكي لي غادي بنتو وبنتو صغيرة كندوز على العجب ديما كيضربها ديما اللحم ديالها متزرخ. البنت صغيرة هاد البنت صغيرة وما دايرش لها 7 سبعات لواحد المرة. وولدو الصغير محمد فارس والله ما سبع عليه خاصة بالله من داير الأسبوع خاصة بالله بغيت ربعت الكونسير ولا عمل الأسبوع زرت الأسبوع دابا وما متخرج الحل من الدنيا. والأولى سبعت لها واحد المرة ديك زينب مرة سبعت لها ومتخرج حل من الدنيا تهدرس 3 شهور دخلها عن طريق المحكمة بغرامة مالية. ايوا انت كتقول عندك فلوس لاباس عليك وانا انت عندك فلوس كاملة يمكن ديرو وفلوس اللي كيصبرها من الخال ديال اليوتيوب ومساعد ديال الجالية اللي كيصبر برا كاملين قالك كيمشي قالت مراتك شي طبو مع صحابو العائلات ديالو شوف الشيطان كيما كانت شي قصيرة صغيرة هو ليها كيمشي غير بنت 14 عام 15 عام 13 عام كيمشي كيطبع على داكشي اللي بغا كيضرب التلاوة عزيزة على التلاوة ديال الصغار. هيا تبارك الله عليكم كاملين وليلة سعيدة. ايوا هادي الف تحية وتحية لصاحب الانغام الذهبية خويا وخويا مصطفى النحيلي من تما خويا من تما. ايوا هادي كان نحسنوا بهاد الحسنة هادي فهمتي. السيدة باقا صغيرة وكنقولوا الدنيا هانية فوقاش تمشي عند بوها ودار لي العايل البنت كتخليه البنت ما كديهاش والمساكن ما كديها فيهم والدراري حالتهم حالة والدراري اصاحبي ديما خانزين فوقاش تبان. قالك الدراري حالتو بحالها وليك صيفص عليهم هو خاصة بالله هو اللي مغلب بالجوع كيضربهم مقرص عليهم هو اللي مقرص عليهم. حتمشي عند بوها حتى 3 ايام في العيد الصغير 3 ايام في عيد الصغير حتى تمشي عند بوها. ملي مشيت عند بوها قالت له بوها انا خصني نطلع لطنجة نخدم. وبوها مسكين يتكلم معاها قال لها بنتي انت ما غضبتي عام ما غضبتي عامين ما غضبتي شهرين ما غضبتي 6 شهور انت يا بنتي كي جيتي تمشي لطنجة تخدمي صنص. اش دارت له هي لا غدا خلات العيل سمحت في العيل وهربت لطنجة سمحت في العيل وهربت وسمحت في العيل وطلعت لطنجة تصنت عشان عندكم نقطة واحدة أخرى طلعت لطنجة. أنا البال ديالي مشطونة في العيل ديالي خصني ها ولدي وأنا عارف ولدي مسكين يكون في شي حالة ماشي هادي. حتى واحد النهار هما اتصلوا بيا قال لي عمر نطيبوك ولدك ها ولدك هو هنايا مسيب عندنا هنايا في هاد العروبية واحد الحالة. قلت لهم مزيان تم طلعت بالبيكالا ديالي وراه كان عندي في الضيافه ديالي واحد السيد من الناطور السيف الطوما كيدير الدراجه الهوائيه كداب كداب كان حاضر. انا كنت عمي كداب. يعني مشينا نتعشاو هذا باغي قصد ديال الغرض مع تما قلت له السيف الطوما انت كتشوف انا غادي نجيب واحد الوليد ديالي غادي بالبيكالا والبيكالا يعني مهيئه عندي الكرسي وعندي واحد ديت واحد المنطقه كداب مشيت حتى للباديه ديالهم. ملي مشيت للباديه ديالهم ما بغاوش يعطوني الولد قالوا لي لا نمشيو عند الناس الدرك الملكي قلت لهم مضخمه صافي هوت انا بحالي جيت بحالي عيطوا لي قلت لهم محمد خاي حدا المحطه ديال التران قالوا لي احنا نتلاقاو عند الدرك الملكي قلت لهم محمد يلا الله عزك. محمد خاي مشى معايا مسكين بقى كيتسنى شكون يمشيو بحالنا عاد هو ما يجيوش يمشيو بحالنا قلت له محمد صافي سير بحالك بقيت انا تما عند الدرك الملكي كنتسنى شي مشى الوقت وجاو. ملي جاو دخلنا ولا جودان بيدو عطاني ولدي الله السيد الزباله صاحبي كنقول لكم زباله
صافي زبالة. خديت ولدي على يد الناس ديال الدرك. ايوا لا كانت مليحة الزبالة هاي بيزو بالكوميسارية، اللي كتقول على الزبالة هاي بيزو الكوميسارية، اللي كتقول مخرجة من دار الدعارة هاي بيزك في الكوميسارية وغديك للحبس ان شاء الله. زيد عطاوني ولدي، شفت الوليد ديالي، ولدي ولا بخير، وجبنا عاوتاني نفس الحاله، الجدام عنده هنايا يعني مع هادو ديالو صافي داير حالته بحال اصاحبي، حتى امي داسو للطبيب. انا نوريكم الدواء وكلشي، امي داسو للطبيب وخوتي داو الطبيب الله يجازيهم بخير، ولا الدري في الطبيعه ديالو ولا زوين. مؤخرا انا صورتكم ولدي في السد، ولدي كيشعل قدام. ثاني. نعم نكملوا كما قلت لكم 25 في رمضان خرجت من تما، كما قلت لكم 3 ايام في العيد ديال العيد الصغير، عيد الفطر. جات عند بوها، شوف في كانت طايشه، جات عند بوها، ملي مشات عند بوها قالت له با خصني نطلع لطنجه، بوها ما وافقهاش في الراي وهي تسمح في الولد وطلعت لطنجه تخدم. مشات لطنجه كتقول لكم كنضربها وحرمتها، ودابا المشكله كتجيها معايا هاد التليفون، هذاك الحريق عندها مصور نهار تحركت، هي سبحان الله ملي كتحرك كتصور راسها كتخدم. غادي يضرب اخوتي كي كتب عليكم، حنا قلنا عامين غير قلنا باقا عندنا الفيديوهات بانه كيضرب مراتو صدق على يديها، قلنا عامين غير قلنا 2019 قلنا 2019 قلنا ياك كيخربق 2019 قلناها بأنه هو ندوز على مراتو العذاب كيضربها بالتيو بالقومة. زيد خدامه في الفران في طنجه في بورشيفه، كانت خدامه في الفران والفران هو اللي حرقها. الفران هو اللي حرقها. عدلان شغال شو ربي الحبيب، شو ربي العالمين، عدلان كلشي موثق. عندي الدليل بان ذاك الحريق ماشي انا اللي حرقتك، هذيك الايامات ديال الحرقه انا راه واسمع القضية هذا كل حالكم هذا هو غدا تخدم عند السعبادي اللي هزو وكل الملك اللي دوز عاكي كيخرج كيمدح فيه السر عبادي السر عبادي السر ايوا السر عبادي وهزوه ها هو جابو كواكي الملك من تاسع أستاذ كيعاودو لا عمر يهدر ايوا غدا فك حليتك معاه، غدا فك حليتك معاه كل الملك جديد وفك حليتك مع السي بن شريفة. ايوا كل الملك اللي عملت عليه فيديو راه عندو كتسبو كتعيبو كتهينو، ما خليش ما كتشوف الأستاذ بن شريفة نائب وكيل الملك كوجيلو. إوا غدا فك حالتك معاه، غدا من دوك عندو واش عندك من شريفة يقولك شنو ما قلتي شنو ما قلتي يقول لا الفيديو راه عندو. زيد مع راسي في الحسيمه وكنت مع راسي في الناظور وانت محروقه، يعني يعني التصاور مصورين بانها فوقاش تحرقت. واخا زوين السيده تقعد لطاجه تخدم، ملي خو شافاتك هي كانت دائما كتصوني عليا، هي كانت دائما كتصوني يوميا قدام كتعيط لي، قدام كنسمع الصوت ديالها سولتها قدام. بقيت انا غادي هيداك بحالي باش خوش انا في الرحله ديالي في هذيك الايامات، هي ملي مشات ملي رجعت وليداتي وامنت وليداتي وهي قالت لي وليدات ديالي والامور بخير وعلى خير، مشيت وكنتعلم مشيت في هذيك الرحله ماشيه على قدام يعني حتى للفيكيك. انا خارج وهي كتصوني عليا وكنقطع النمره وغادي مخدي الغرض. دازت ملي قرب العيد الاضحى، ملي قرب العيد الكبير، كنتفاجئ بالام ديالي كتتصل بيا، اتصلت بيا امي واختي واحد المرضيه عندي، قالوا لي عمر هاد المسخوطه ها هي جات، واش بان لك؟ قالك البردية عنده أختو وهي ولات خمسة المليون الراجل باش يتزوج بيها. هذه البردية بعد الشرف ديالها طلبت عطات للراجل 5 المليون باش يتزوج بيها. هاد المرضية ديال الحيلي. زيد كانت بايته عند امي ربيعه، حنا بنمشيو عند امي ربيعه ونسمعوا الكلام ديال امي ربيعه، شي يومين ولا 3 ايام وهي كتبات مع امي ربيعه.
ما تشغل بها، ربي على منافقة هي وياه، وربي على كنزيه، العيلة ديالو تا هي مجرمة، ما تشغلش بها، هاديك ربيعات إسلامية، كيمشي عندك عيلة بجنوية بالصفرا، كيدور معاه يقول له قولي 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 قولي، الفيديوهات ديال الربيعة كله مرة عندي، كله مرة عندي، تا ربيعة منافقة، زيد. ملي اتصلت بيا امي واختي قالوا لي هاد المصيبه هي جات شحال نعملوا معاها. شفت الفوق وشفت لتحت، قلت الزباله، قلت لنفسي الزباله عندي معاها الوليدات، قلت لامي والله امي ما بغات تدخل. خوتي يوسف خاي جات عنده ما سمعها جاب عليها قال سيري بعدي منا. جات عند حسن خاي، جات عند حسن خاي ما مزكهاش. ملي جات عند امي اتصلت بيا امي واختي قلت لهم دخلوا الزباله دخلوا الزباله. ملي وصلت للسلوان قلت هادي فرصه زوينه نعود بحالي، هاد الزباله هي جات. نخفف سلمان خوشي قالك بغا يكمل الرحلة في جي، وخلي لك الروزة عند واحد الإمام سلمان، يا بس مرة تكمل الرحلة، هذا خلى عندك الروزة عيط له، قال لي مكعرفوش، قال لي أنا دخلت الدار ديالي وندمت، قال لي الإمام الجامع وأنا في خير، واد مسلم كمال شي كامل، والناس ندموني دخلوا الدور ديالهم، قسم بالله اتصلوا بيا بحال 5 الناس، قالك ندمنا اللي دخلنا الدور ديالنا، ديك الرحلة اللي عمل القرقرات، والرحلة اللي غادي قالك غادي الفيديو، ندموا الناس ندموا دخلوا الدورهم، شيطان مجرم والجوع، الناس قالوا لي علم كندخلوه، كيبدا يصور الطوابل ديال الماكلة كي ياكل، الجوع والنوع اللي فيه، جميع اللايفات ديال الدور اللي دخل لهم كيصوروا الطوابل ديال الماكلة، إلا واحد ديال واحد السيد اللي بسرق دخل بات عندو ولا غدا بغا يتغدى كنجمع، قال لي عمر ما تصورش الماكلة، والله ما خلاه، قسم بالله ما خلاه، واحد خينا من قلمي قال ما تصورش الماكلة، وذاك عيطت له قلت له ديسكي قبل ما يقول لي عيطت له قلت له واش كاين، قال لي ولا حول ولا قوة إلا بالله، ملي جيت غدا وقال لي ما تصورش الماكلة، والشيطان عيط كيدخل ليها، تا هاد الناس اللي كيخليو يصور ديالهم تا هما خصهم شي برون، نتوما تدخلو خينا الدار ديالكم ما معروفش ما كتعرفوش، كيكذب عليكم نصاب منافق ديوتي كيما سلا مراتو المحرمات، دخلوا الدار ديالكم عند ولادكم وتضيفوا وتخدموا لك شي ويبقاو يجبد الله ويصور ما بعرفلكم، أنا ما ملي كنجلس قدامي في القهوة بحال جالس خدامين عليا، عيني ما كيزومش، يقول لك يكون جالس خدامين جبد التليفون جبد الله ولا عليك، والله نهرسو على الراس ديالو، زيد. نعودو نمشيو نبدلو الجو، هذاك الشيء اللي كاين، لكن الاخت ديالي والام ديالي ملي دخلوها حيدوا لها التليفون، حيدوا لها الهاتف، خدموا واحد الموقف ديال الشرطه القضائيه الضابطه القضائيه، أنت عندهم ملي دخلوها أنت بيت عندهم
السيده كنقول لكم اخوتي شحال وهي غايبه عليا اللحم ديالي ما عطاش اللحم ديالها. انا واحد الانسان نقي والله العظيم نقي قسما بالله كنزلق تبارك الله بحال الحوسه خرجتيها من الحوس خرجتيها من الماء قسما نقي بزاف فهمتي. وعندي واحد الحسه عطاها لي ربي حسيس السيده ما خلاو مويه الكاغيوات ما خلاو فهمتي ولا اللي كيبيعوا ما خلاو. لا قد بين مراتو ما خلات كل في معاه من الكروات من الخضرة. دابا السيادة كيقول لمراتو في اللايف المرا ديالو خازة قالك سمنا ريحة خبز. قالك المرا ديالو ما خلات معاه نسات ما خلات معاه متزلات. هاذيك المرا اللي كان كيبينها أنا بالنقاب زوجاتي أنا عندي مليح أنا عندي هادي عندي أقول كلشي عندي مسجل. فين سما هذاك اسمها نصاب زوجاتي لا عندي المليح أنا عندي هادي ها هو اللي خرج فيها اسمع. انا نقي يا صاحبي انا غنقي يا صاحبي انا ما دوزش شي شبابي في هذاك الشيء يا صاحبي انا نقي انا انسان نقي كنشم والله عز وجل كرمني بهذه الحاسه. هذه حاسه زايده هذه حاسه كتسمى بحاسه العفاف. كنتي عفيف كنتي عفيف وما تكرفصش على ولاد الناس ابدا ما عمري ضحكت على شي بنت الناس وسمعني العالم في حياتي الحمد لله كنتشرف بهذا المكان هذا. شفتي عند وليداتي كنشوف وليداتي وهذه زبالة يعني عادات الحياة ديالنا كيف هي ولكن كنشم شي حاجة ماشي هذيك. جا العيد الكبير مشينا شرينا حدا الحويلي وذبحنا الحويلي دازت يومين ولا 3 أيام مور العيد قلت شادير ندي هاد الزبالة للدار ديالهم عطاوني موين ندار التليفون الزبالة التليفون دزت هذاك الدوزة د المرور الكرام عادي شفت هذاك الشيء عادي جاني التليفون عادي صافي حط التليفون. عيدنا مور العيد بهذاك يومين ولا 3 أيام مشيت قلت ندي هاد الزبالة نديها عند امها ما كتبغيش تمشي عند امها الزبالة ما كتبغيش تمشي عندها امها مسكينة كتعيش في واحد الحالة ما كتبغيش تمشي عندها في حياتها كاملة واقيلا مشات عند امها مرة واحدة. هذاك الشيء اللي عملت كما شاهدتم عملنا واحد الرحلة بالبيكالا وهي كتبغي تمشي معايا بالبيكالا انا عندي خوتي تبارك الله جوج خوتي عندهم طوموبيلات وعندي نسابي بصح غنقول واش عندك سيدي يونس بصح غنقول له اخي يونس عندنا الطوموبيله انا عندي صحابي بصح غنصوني عليهم ونقول له ما جا خصني وباش ما يكذبش عليكم. راه بود الخسر الكبير وانا بود الخسر الكبير. راه هادشي اللي كنعمل لكم ها كذوب قسما بالله غير كذوب. راه هو ود الخسر الكبير ولا ود الخسر الكبير غير هو كيسمو فواز حميد. انا في طريق العلاج مصلح الاندلس ميكذبش عليكم. وانا عندي خويا عندهم منافق كذاب ديوتي نصاب كذبش عليكم ميكذبش عليكم. هذا نصاب هذا عنده الدم ديال اليهود حاشا واش كان عنده الدم الاسلام. كنقولها وانا في السبيطار هنا في السبيطار كنقولها هذا عنده الدم اليهود حاشا واش كون مسلم زين. الطوموبيله بصح غنصوني السيده قالت لي لا نمشيوها بالبيكاب يعني بالموافقه ديالها هزينا الخيرات ديالنا وهذا وتا هو الخير يعني نتوما شاهدتم الدراجه تبارك الله محمله وصلنا بالليل وصلنا لعندهم للجبل بني معافى تما السيده يعني بدنا مساكن معاهم تما ولو كنشوف الكراد حق الله اخوتي الكراد كنشوفو كيطلع في وليداتي وكيطلع فيا قال كيشوف الكراد كيشوفو الدار ديال نسيبتو بن معفى. ايوا انت الشيطان انت غتشوف الكراد ما تصوروش مستحيل.
مستحيل. النملة كتصورها أي حاجة مكصحاش. أضعف الإيمان كوش القلاد كيما قلتي. وحنا في القرن 21 2021 ما بقى لا قلاد لا بلغوت. كداب. لو كان جاب القلاد كون صوروه من الفيديو وخلي عنده ولا ينزل لكم. كداب. ما كاين لا قلاد لا والو. راه مشيت لبني معفى الدار ديال نسابو والدار ديال مراتو صورنا معاه وشفنا الناس عندهم 40 معزة ديالهم. ما كاين لا قلاد لا والو. وبلي مرت مديعة ما هاديك ما اللي بن عفا راه دوزت وراه لابسات عوار ما كيشوفش. وعند اختها سلمى وعند خوها يوسف. ما كاين لا قلاد لا والو. كداب شيطان زيد. كنقول ماشي مشكل الدنيا هانيه حتى حنا راه نرجعوا للتراب وهادي نعس معاهم تما في هذاك. ما عندي ما نقول لك واحد الحاله ما عندي ما نقول لك. بتنا تما معاهم في الصباح خرجنا من تما مشينا للسد ديك القيطون تما بقينا كنباتو تما دوزنا هذاك 12 يوم ولا 10 ايام تما دوزنا. ملي جينا بحالنا مع العشاء دخلنا للدار ديالنا. مشيت نتعشى مع حسن خاي وهادي وهي دارت اللعابي ديالها ما بغاتش تمشي معنا تتعشى معنا. تعشينا سالا مع الدار ديالنا. الماكله ديالها ما تهوي الماكله ديالها ما كانتش تهوي يا صاحبي والله. الماكله ديالها ما كانتش كتهوي الماكله خانزه صاحبي. اقسم بالله والله يا اخي المشاهد الا كذبت عليكم في هذه الا كذبت عليكم يا ربي تخزيني في الصحه ديالي. والسيده اعزكم الله والمشاهدون الكرام اعزكم الله. كتدخل المرحاض والله ما كتكسب الماء. اقسم لكم بلا اله الا الله. يا ربي الا كتبت على السيده في هذه الكذبه يا ربي تبين فيا البرهان والدليل في هذا اليوم يا ربي الحبيب يا ربي تخزيني في الصحه ديالي يا ربي الا كتبت عليها في هذا الموطن هذا. اقسم لكم بالله اخوتي اعزكم الله. هذه مراه شوف بنت كتدخل باقا صغيره وباقا كتدخل المرحاض والله ما كتكوب الماء يا اخوتي وحبابي في الله. اعزكم الله. كما قلت لكم دوزنا الايام عند امها. المهم دابا نتوما سمعتو ما يقولو الشيطان الوسطى. قالك البلا ديالو كتدخل الكابية كتخويز الماء. دابا دخلك بالله العالم كامل سايه العالم. حنا متلقين وصحاب واحد تزوج وطلق وتفك. كاين شي واحد من هاد المصيبة لا من هاد الشيطان. كاين شي واحد خرج هاد الأسرار ديال المرا ديالو. كاين شي واحد تفك مع مراتو قول مراتي خانزة قول مراتي عاهرة قول مراتي فاسقة قول مراتي مسخة قال مراتي كخليكو يا خانزة قال مراتي كتدخل الكابين وكتخويز الماء. ولا حول ولا قوة إلا بالله. إوا غدا تكبع خواص الليف. إخواني كان معاكم عبد القادر أسلم المواق من مستشفى ديال أمراض الروماتيزم المفاصل. لقيت خبر ديال الاعتقال ديال عمر نحيلي المدعو أبو حفصة باك تعرفوش. حفصة غتبرى منو. راه مشاو عند الصحابة اللي ما كتبكي هاديك ماشي با. المهم راه اعتقلوه البارح دوار العسكر 10 الصباح بعد الشكاية اللي بتاعتها الزوجة ديالو مديحة تبع الثقة ديالو والتهمة اللي عنده التعنيف كان في مراتو
الإهمال ديال الأطفال ديالو داهم بالقوة، نزعم لها بالقوة، وربع تغل وراه في كوميساريا، واللي بغا فيكم يمشي يطلع عليه يدير شي حق ديال رايبي وسرطوط الحليب وخبزة تزين ندور معاه صافي. إيوا هاد النحيلة ديالكم، هالبطل العالمي ديالكم هاو بيت يقول لي جبت اللايف يعبر اللايف من الكوميسارية. يا فين يلقى على ما عمري دخلت الحبس، ما عمري ادخل الحبس، انا ما عمري دخلت الحبس. ايوا زبد الحبس ثلاثة كنسميه حبس، كوميسارية كنسميه حبس. ها انت بالحبس الدقاشة هي تنطلع دماغك وغدا تسناك يطلقك في المحكمة، دوار التليفون ديالك المحامي اللي فوق الدمعة مع مديها غدا يغرقو يماك الشخف. يا خوان السلام عليكم، ارتاح شوية، السلام عليكم.